قد ايه صرنا متزوجين؟ وقد ايه؟ 6 شهور. قد ايه؟ ايه ايه. 6 شهور وشهرين. ايه وش كمان؟ قد ايه صرنا بالضبط؟ 6 شهور وشهرين. إذا حد حواليه مدرسة لغة إملائية وعربية يبعث لي إياها على السريع. كيف 6 شهور وشهرين؟ 6 شهور وشهر؟ بعد شوي حتفهم انت شو حكيت. يلا. طيب ما حاسة انك عم تقولي شيء غلط؟ 6 اشهر وشهرين؟ وشهرين؟ ليه ما قلتي طيب مثلا 8 شهور بدل 6 شهور؟ 6 اشهر. وقد ايه؟ اسبوع. يا مرحبا بالست اشهر وشهرين. كم بدك، كم ساعة بتوصلي؟ ساعة وساعتين. انا كان قصدي اقول اسبوعين. كم بدها السيارة لتخلص؟ 5 ايام ويومين. هلا انا حتى استوعبت 6 اشهر وشهرين. تعالوا من هناك. شو خطر لي، يمكن كان قصدي اسبوعين. هلا في اشياء ثانية ما عم تستوعبها كمان. شو؟ 6 اشهر، شهرين، اسبوعين. شو؟ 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 سيارة؟ صافي هونيك باخر الدنيا ولاحق ماشي معي ولا سائل في الدنيا. يعطيك العافية على التصيف.